زي ما مكتوب في عنوان الفيديو، فالنهاردة أنا جايب 7 ألعاب تقدر تستخدمها مع ابنك أو بنتك في البيت. الألعاب دي هتساعد بشكل كبير قوي في زيادة الحصيلة اللغوية عندهم، وتقدر تستخدمها معاهم سواء كان الطفل عنده تأخر في الكلام، يعني اللي هو بيتكلم كلمة أو كلمتين، أو بشكل عام بيتكلم أقل من الأطفال اللي في نفس سنه، أو الطفل ما بيتكلمش أصلا. تقدر تستخدم نفس الألعاب برضو معاه، وهتلاقي نتيجة فارقة في الفترة القادمة. المهم إنك تستخدمها بشكل يومي، وبشكل دايما يكون زي ورد يومي، زي واجب يومي. لازم تكون بشكل يومي، ما ينفعش لما نبقى فاضيين. الألعاب دي هي تدريبات، لكن بالنسبة للطفل ألعاب، فلازم الاستمرارية فيها علشان تلاقي نتيجة طبعا. فخليكم معايا. أول لعبة معانا هي تبادل الأدوار، وهنا حضرتك كأم أو حضرتك كأب بتكونوا قاعدين مع الطفل، بتمارسوا دوركم الطبيعي التربوي في توجيه الطفل ده. فاحنا هنا هنقعد الطفل قدامنا برضو، أو هنقعد معاه نفهمه إن احنا هنبدل أدوارنا. انت وجهني وخليك انت، ايه رأيك تكون انت زي بابا أو انتي زي ماما، وتيجي تقولي أنا أعمل ايه. او تيجي مثلا في مرة تانية او في موقف تاني، تيجي تحكي له موقف حتى ولو كان خيالي، وتقول له انا اتصرف ازاي هنا. طيب لو كان طبعا الطفل بيتكلم بضعة كلمات، يعني مثلا حضرتك مثلا ممكن توقع حاجة على الارض، وتبص للطفل تقول له انا كده عملت هنا، اللي انا عملته ده صح ولا غلط. فهو هنا ممكن لو ما بيقولش صح أو غلط، بس هيفهم كل مدلول كل كلمة فيهم. فهنا ممكن يقولك غلط، فهنا تقوله برافو، طب أعمل إيه؟ أحطها هنا ولا هنا؟ فهنا ممكن يشاور على المكان المخصص للحاجة اللي وقعت دي ويقولك هنا، فدي تبقى كلمة تانية اتضافت ليه. فيبقى هنا انت بتضيف كلمات واحدة بواحدة كده، مع تبادل الأدوار، إن هو اللي يكون رقيب وهو اللي يوجهك. وطبعا على حسب قدرة أو إمكانيات كل طفل واصل لحد فين في اللغة. لو طفل ما بيتكلمش خالص، على الأقل هنطلع منه كلمة. طب لو الطفل بيطلع كلمة واحدة مثلا، فهنا هنبدأ نشتغل معاه إنه يطلع كلمتين، يعني الجملة فيها كلمتين مثلا، اللي هو حطها هنا أو كده غلط، دي جملة من كلمتين وجملة بسيطة وسيمبل خالص. فتبدأ تشتغل معاه عليها في إن هو يزود حصيلته اللغوية، وفي نفس الوقت لو ما بيتكلمش جمل يتكلم جمل. اللعبة التانية معانا وهي لعبة الأوامر. كل واحد فيكم هيتبادل الأدوار مرة في إنه يدي للتاني اوردر. بمعنى ايه؟ بمعنى مثلا ان الطفل، لو عندي مثلا طفل كبير شوية من 2.5 ل3 سنين او اكبر، فهنا بديله اوردر معقد او مركب، او يعني اكتر من اوردر في نفس الوقت. ازاي؟ اني مثلا بوجهه انه يروح يقفل باب الأوضة، ويجي يجيب مية من التلاجة، ويجيب كوباية ويحطها، يحط المية في الكوباية. كل دي اوردرات مرة واحدة، انا بقولها له مرة واحدة ان هو يعملها بشكل متتالي. فهو هنا جاب كل ده وعمل كل ده وتمام، فانا خلاص بقول له برافو. طيب دورك، قول لي حاجة اعملها. فهو هنا ممكن لو مش مكتسب ما عندوش الحصيلة اللغوية الكافية ان هو يطلب من حضرتك او يطلب منكم اوردر، فهو على الاقل هيحاول يقلد الكلمات اللي انت استخدمتها. ممكن يقولك اقفل، ممكن يقولك هات، ممكن يقولك مية هات. فهنا قال جملة من كلمتين لكن بشكل ملخبط، لكن هو هيحاول. وهنا هتبقى عندك القدرة او عندك الفرصة انك حتى تعدله الجملة لو طلعت ملخبطة، او الجملة مثلا قال جملة من كلمتين ملخبطة، او جملة من 3 كلمات فيها كلمة ناقصة. يعني حط المية على الترابيزة، فما قالش على، حط المية ترابيزة. فدي حتى تبقى انت حضرتك قادر توجهه، قادر تصلح له كلمة، فاللي هو الدنيا بتتطور عنده. اللعبة التالتة معانا وهي المجسمات والتراكيب.
المجسمات اللي هي المجسمات الصغيرة بتاعة الحيوانات، طبعا نقدر نجيب أي حاجة بقى. ممكن نجيب الفواكه، نجيب مجسمات للخضار، للحيوانات، للوسائل المواصلات زي العربية، الطيارة، حاجة زي كده. ممكن نجيب مجسمات لأدوات المنزل. لو بنت ممكن نجيب لها مجسمات لأدوات المطبخ، واللي هي زي المعلقة والشوكة والحلة والطبق والحاجات دي. في لعبة مشهورة للبنات زي كده. حتى ممكن نجيب لها العروسة اللي بتيجي معاها المشطة والفرشة يعني، وحاجات تاني زي اللي هو ازاي تلبسها وازاي تحط لها ميك اب او مكياج، حاجات زي كده. نقدر نطلع من المجسمات دي كلام. طيب هنعملها ازاي؟ بمجسمات الفواكه مثلا. هنبتدي في الاول، لو هو مش عارف، يعني لو هو ما بيعرفش مثلا يفرق ما بين الموزة والتفاحة مثلا، فبنبدأ في الاول نبدأ نعرفه من اول 10 انواع مثلا من الفواكه او من مجسماتها. يعني المجسمات دي بتبقى حاجة بلاستيك على شكل الفاكهة الحقيقية. فهنا ببدأ أعرفه الأول فين الموزة فين التفاحة لحد ما يبدأ يحفظها. فنبدأ بقى ننطق دي اسمها ايه. ده بعد شوية، بعد ما يبقى حفظ طبعا. دي اسمها ايه؟ موزة، برافو. ده لو قال ممكن يقول برضو بشكل غلط، ممكن، بس مع التكرار هو هيقول وهيصلح لنفسه فيما بعد. يعني هي الحكاية بتبقى تريننج، بتبقى تدريب طول الوقت. يعني هو مش لازم ومش شرط انه من اول مرة يقول ويقول صح. احنا لازم نبقى فاهمين ده، انه هيقول لكن بالتدريب وبالتكرار وبالإصرار زي ما دايما بنقول. نفس الفكرة في أدوات المنزل، نفس الفكرة في وسائل المواصلات، نفس الفكرة في الحيوانات. نقدر بالحيوانات نعمل قصة وستوري ولعبة، إن نحكي له حدوتة بالحيوان. مرة مثلا الأسد راح الغابة علشان الأسد ملك الغابة، فراح قابل هناك الفيل، والفيل كبير جدا، وهكذا. برضو الحواديت تبقى للأطفال وسيمبل وبسيطة وكلمات مباشرة وصغيرة علشان تبقى ممتعة بالنسبة له. وهتلاقي مع الوقت هو لقط كلمة، طلع كلمة هنا، طلع كلمة هنا. ممكن بعد شوية أسأله برضو في كلا الحالتين، لو هو ما بيعرفش يتكلم أصلا ومش عارف يفرق ما بين الحيوانات، أقدر أقوله فين الفيل الكبير. فهو هنا ممكن يتعلم كلمة كبير من القصة ويبدأ يشاور على الفيل، فيبدأ يبقى اتعلم كلمة فيل وتعلم كلمة كبير من الصفات. لو بيعرف يتكلم نعمل ايه؟ نقول له بعد شوية هو الأسد قابل ايه؟ فلو شاور صح برافو عليك، هو قابل ده. طب ده اسمه ايه؟ ونبدأ نساعده، نبدأ نطلع كلمة مثلا أو الصوت الأول من الكلمة بتاعت الفيل اللي هو هقول يلا شاطر. فهتلاقيها مرة واحدة طلعت اللي هي في مثلا، وحذف اللام. ده حلو جدا، مش مهم، هيجي المرة الجاية هتلاقيها طلعت صح. فخليك معاه لحد ما تطلع صح. اللعبة اللي بعد كده نقدر نجيب صور أو كروت للأفعال اليومية. هي بتبقى عبارة عن كروت مجمعة مع بعض كده. الكروت دي فيها بعض الأفعال اللي الأشخاص بيعملوها، زي مثلا شخص بياكل، شخص بيشرب، شخص بيمشي، شخص بيجري، شخص نايم، شخص بيقعد، وهكذا. كلها أفعال نقدر نطلع منها كلمة، نطلع منها كلمتين في جملة، نقدر نطلع منها 3 كلمات في جملة، نقدر نطلع منها قصة. طبعا هي على حسب الطفل اللي معانا هو واصل لحد فين. الطفل بيتكلم بضعة كلمات صغيرة، فنقدر نزود الكلمات اللي بيقولها دي ونخليه يقول مثلا بدل ما هو بيقول كلمة يقول لا جملة من كلمتين. هتبتدي بكده، هنقول جملة من كلمتين. فمثلا الولد بيجري، فهنقول له هنا هو بيعمل ايه، فهو طبعا لوحده هيقول اجري او بيجري. كويس، يبقى نقول مثلا ولد يجري، كده بقت جملة من كلمتين. طب لو الطفل بيقول جملة من كلمتين اوريدي بالفعل، نزود ل3 كلمات، نقول مثلا ولد يجري بسرعة. تمام، يعني احنا بنزود من خلال اللعب ومن خلال التسلية بالنسبة للطفل. الكروت بالصور دي هو هيبقى عنده فضول انه يتفرج عليها ويعرف الصور دي فيها ايه، فاحنا نستغل ده
في ان احنا نحكي معاه ونحاول نطلع منه الكلمات زي ما قلنا. اللعبة اللي بعد كده معانا وهي ان احنا بنجيب برامج زي برامج الكمبيوتر مثلا على اللاب او برامج على التليفون. طبعا لو الطفل مش متعلق زيادة عن اللزوم بالتليفون وما بيقدرش يستغنى عنه، وممكن نستغل تعلقه في حاجة مفيدة. بدل ما يلعب ويتفرج على فيديوهات على اليوتيوب، ممكن ننزل له اي ابليكيشن او اي برنامج او تطبيق على التليفون يساعده في انه يطلع الكلام. وفي كتير دلوقتي برامج مفيدة على التطبيقات جوجل يعني او جوجل بلاي، تقدروا تجربوها وتنزلوها، هتعلم اطفالكم الكلمات. وطبعا يعني هي كل واحد ولهجته، يعني لو حد مصري يشوف تطبيق باللهجة المصرية، لو حد سعودي يشوف باللهجة السعودية، لو حد جزائري، وهكذا. هي دي المهم، ان اللهجة تبقى مشابهة للهجة البلد عندكم. ده مهم قوي. لو ما فيش، يفضل لا بلاش تنزل حاجة باللغة العربية الفصحى، وبلاش تنزل حاجة بلهجة غير لهجة بلدك. ده هيعمل لخبطة عند الطفل، مش هيفيده قوي قد ما هيلخبطه وممكن يضره. فالنصيحة ان دايما تشوف تطبيق مناسب للهجة او موازي للهجة بتاعتك، وسواء التليفون متاح او سواء اللاب متاح، الاتنين متاحين والاتنين فيهم برامج كتير قوي لتعليم وتعلم اللغة. وميزة البرامج دي وميزة التطبيقات دي انها بتبقى مسلية وبتبقى مناسبة، وبتبقى عارفة المداخل اللي ممكن تدخل لها للطفل ده. يعني التطبيقات دي بتبقى عارفة الطفل بيحب ايه، بتعرف تلعب عليها، يعني بتعرف تخاطب الهوايات او الحاجات اللي بيحبها الطفل علشان يتعلم اسرع. اللعبة الاخيرة معانا وهي ان احنا ممكن نعلم اطفالنا الكلمات ونزيد حصيلتهم اللغوية من خلال الاغاني والاناشيد. الاغاني كتير قوي الخاصة بالاطفال، وزي ما نصحنا النصيحة اللي نصحناها في اللعبة اللي فاتت، فبرضو نفس الفكرة، احنا بننزل اغاني او بندور على اغاني ليها علاقة بلهجة البلد اللي احنا فيها واللي احنا بنتكلمها. يعني في بعض القنوات مشهورة قوي خاصة بالاطفال، في بعض اولياء الامور بيسيبوا اولادهم يقعدوا قدامها طول اليوم، وفي الاخر الاولاد بيتحولوا لانهم بيبقى عندهم مشاكل، عندهم توحد او عندهم مشاكل لغوية، لان القنوات دي بتخاطب او بتتكلم بلهجة بعكس خالص اللهجة اللي بنتكلم احنا بيها او الاسرة دي بتتكلم بيها. فبالتالي الطفل مبيبقاش فاهم حاجة اصلا، فبالتالي هو بيتحول لمشاكل تانية كبيرة. ده السر يعني. فاحنا هنا عايزين نعالج المشكلة دي، فاحنا برضو مش هننزل الأغنية، خلينا نوضح دي، مش هننزل الأغنية ونخليه يتفرج عليها طول الوقت، لا، احنا عايزينه لو في أغاني حركية مثلا، يعني مثلا زي بيبي شارك دي بالإنجليزي، بس احنا عايزين أغنية بالمصري أو الجزائري أو المغربي أو العراقي أو كده، فتبقى مناسبة. وأغنية حركية اللي هو فيها حركة، بنعمل حركة مع بعض، ماما أو بابا أو إخواته هنلعب كلنا مع بعض ونرقص كلنا على الأغنية دي ونغني معاها. يعني في مصر هنا في أغنية القطة المشمشية مثلا، أو أغنية بابا جاي إمتى. الأغاني دي مفيدة وحلوة جدا وهتساعد الأطفال، ننزلها ونبدأ نغني ونرقص ونعمل حركات، فبتبقى مسلية للطفل ومحببة للطفل، والطفل مستمتع وهو بيعملها. وفي نفس الوقت عشان استمتاعه ده، فهو هيحاول يطلع كلمة كلمتين، هتلاقي كل جملة مثلا طلعت منها كلمة أو كلمتين نثبتها بقى. يعني الجملة أو الكلمة اللي بتطلع، قصدي سوري، الكلمة اللي بتطلع بنبدأ نشتغل عليها علشان تتكرر باستمرار. فده كان فيديو النهاردة. لو حاسس باستفادة مني يعني ما تبخلش عليا بلايك وشير طبعا، عشان يعني نعلي المحتوى التعليمي دايما ونساعد ان هو ينتشر. وما تنساش طبعا تعمل سبسكرايب او اشتراك وتفعل زر الجرس للقناة عشان دايما يوصلك كل الفيديوهات المفيدة الجديدة. واشوفكم على خير وشكرا لكم.